لتتسمى الأفضل بجائزة عالمية إنجاز كبير. كيف إذا تصنفت الأفضل مرة تانية وثالثة ورابعة وخامسة وسادسة وسابعة بسنة وحدة من أهم المراجع العالمية؟ هيدا هو الإنجاز المألو مثيل اللي بيهديكن إياه بنك لبنان والمهجر. بنك لبنان والمهجر، بفضلكن نحن الأفضل.